وسجلنا عملية كذلك بالنسبة لإعادة الاعتبار الفقاقير، كما كل سنة سجلوا، زيدوا سجلنا لكم ميزانية لاباس بها باش نزيدوا نساعدوا الفقاقير. في هذا المكان بالضبط، لأن المكان هذا عنده دلالة قوية وقوية جدا. دولة مجتمع اللي ما يركبش التكوين تاعو على العلوم وعلى الرياضيات ما عندوش مستقبل. لكن يقعد في الشعر، يقعد في قول أعوذ برب الفلق. هذه الحقيقة. من اليوم فصاعدا نزيدوا كل نهار بشوية بشوية، عرس منا، غنى من هيش، طيح من هيك، كدا من هيه، لابد واحد يحرك المرميطة بصفة عامة باش نهار 9 أفريل اللي مازال راقد 9 تاع الصباح، وهذه من دور المرأة، الدور تاعكم الأول هو ال réveil يكون جاهز على 8 تاع الصباح. على 8 تاع الصباح الناس كل تكون واقفة، والناس كل تروح ديرونا فوضى قدام مكاتب الاقتراع باش على 12 لا كتب ربي إن شاء الله نقلبوا الديمينو. بارك الله فيكم. راكم لاباس؟ لاباس، راكم تقراو ولا والو؟ نقرا. خير ولا غير تهفوا فيا؟ واش راكي ديري تيه؟ Biologie كان. Biologie، beaucoup biologie. Biologie. Biologie animale ولا végétale ولا؟ عندنا غير huit spécialités. انتم تاع بكري وغنم. ان شاء الله بكا تلقاو منصب شغل. ان شاء الله نعاونوكم ان شاء الله. بالعقل بالعقل ما تقلقوش، انتم خير من الاولاد. راكم مخبيين لهيه، قاعدين نزيد على التارس لهيه. ها راكم هنا ياك، حافظوا على بعضكم. ها اقراو وعيشوا معيشتكم، ما تخافوا من حتى واحد. D'accord؟ D'accord. ما تعداوش على بعضكم برك. ما عندك دير في الخارجة وكاين كلش هنا. عندنا غير huit. بالعقل بالعقل، كاين l'ANSEJ، كاين هذاك، نعاونوا بشوية. ها اصبر شوية، انتو راه عندك باش دير الكومينه، عندك باش تدراكي. على خير. وكذلك الجزائريين والجزائريات على بالك عندهم حب كبير بالنسبة لكرة القدم، بالأخص اليوم كان قضية وطنية. شوفي عبر الوطن الراية كيفاش تفرفر، في الراية كيفاش تفرفر، الراية كيفاش تفرفر. يغني علينا واللي يجي يطيح لنا ال moral، والرئيس راه مريض والاخر كذا وما نعرف واش. إيه راجل مريض، شكون اللي ما يمرضش؟ شكون اللي ما يمرضش؟ هو لاباس به، واش كان خير ان شاء الله. كل نهار نديرو bulletin عليه، نديرو déclaration، قلنا راه مريض، راه لاباس به، راه يريح، خلاص ما نضلوش نرجعوا كما يقولوا. على هذيك نأكد برك على النقطة هذه أن لازم نامنوا في روحنا. إذا كان ما نامنوش في روحنا، إذا كان كما قلت في بجاية ما نكافحوش ثقافة هذه الحقد، ما نظنش نروحوا بعيد، وما نظنش نتنفسوا الريحة النظيف تاع الشلالة، ما نظنش. Donc لابد واحد حقيقة نطوروا بلادنا كما ينبغي، نواصلوا العمل ونثقوا في بعضنا بعض، نثقوا في بعضنا بعض. أنا وزير الأول كي نقول للرئيس راهو لاباس به، راهو مريض كذا، يشكوا فيا، تعرفني كذاب أنا. لا كش شفتوني كذاب نكذب انا ولا؟ كي نقول حاجة راهي مبنية على الصح، مانيش موالف نكذب، نخاف من ربي. ما العباد ها كي تجيهم بلاصة اخرى من التلفزيون تاع وراء البحر لهيه يقولوا قران. هذا هو برك الشيء اللي هذا هو النقايص هذو اللي واحد نشكوا في بعضنا بعض. اخواني اخواتي، على هذيك واحد يكون متكل على روحه ويكون متكل على نفسه. سطيف كان واحد تما شيخ زاوية صغير، قال طرح لي سؤال، قال لي راهم يقولوا باللي لا كان يروح بوتفليقه الزوي راحوا، قلت له راح نقولوا تروح لنك. بوتفليقه ما يروحش، والزوي راح يزيدوا ويقواو.